بظهور النبي أحمد يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله ظهر دين المؤيد بظهور النبي أحمد يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله خص بصدع المسالك وحوال والمعاني خص بصدع المسالك وحوال والمعاني ملكوت في خلق سالك وعليه أنزل من مكة لما ضحى لأجلك سنقى القمر من مكة لما ضحى لأجلك سنقى القمر وادخر آل المضار به على كل الأنام ظهر دين المؤيد بظهور النبي أحمد يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله ظهر دين المؤيد بظهور النبي أحمد يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله ظهر دين المؤيد بظهور النبي أحمد يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله ظهر دين